السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نديروا واحد العصير ديال الحامض والنعناع والحليب. غادي نبداو بالمقادير. عندنا 4 ديال الحامضات، الليمون، عندنا وريقات ديال النعناع، 250 غرام ديال سنيده. وهاد 4 الحامضات راني عصرتهم. حاولوا تعبروا. المهم انا بالنسبه لي دخلوا لي 4 الحامضات، 250 غرام ديال العصير ديال الحامض. عندنا 50 غرام ديال الحليب كيعطيكم هاد 4 كاس. عندنا حامضه خضراء، الا لقيتوها خضراء من الاحسن غادي تحيدوا لها غير القشره، اما تحكوها اما تخدموا هاد بالنسبه اللي عنده بحال هذا كنحيدو به غير القشره، ما كتحيدناش كاع داك البابه ديال الحامض البيضه اللي كدير المروره في العصير. بالنسبه عندي واحد فاني كيبقى اختياري، وواحد سكر ديال البرتقال. بالنسبه لهادي الا ما كانتش عندكم ممكن تستعملوا معلقه ديال الزهر، انا دايرها هنايا، ولكن انا غنستعمل هذا السكر ديال البرتقال. ممكن تعوضوه بمعلقه صغيره ديال الزهر. وعندنا ايطرو ديال الحليب، ايطرو ديال الماء يكون كلاصي، يكون تدخلوه الفريغو حتى يجمد. بالنسبه للحامضات 4 انا عبرتهم، عطاوني كيلو، هما اللي خرجوا لي 250 غرام ديال العصير. بالنسبه للحامض اللي غنحيد له القشور ممكن تحكوه في الحكاكه، واللي عنده هذا يحيدوا هذا الموس هذا زوين، كيحيد غير القشره الفوقيه، ما تيحيدش كاع البابه ديال الحامض. ديك القشره البيضاء هي اللي كتعطينا المروره في العصير. هانتوما على هذا الشكل هذا. غادي نبداو بسم الله. غادي نكبوا عصير الحامض 250 غرام، ولا 4 ديال الحامضات ماشي مشكل. غادي نزيدو عليه 250 غرام سكر سنيده، وغادي نخلطو. غادي نزيد عليه انا سكر ديال البرتقال، وهذا كيبقى اختياري، ولا معلقه صغيره ديال الزهر. والفاني حتى هو تيبقى اختياري بالنسبه اللي كيعجبو، اللي ما تيعجبوش ما يديروش. انا كيعجبني. غادي نحركو بالفوي حتى يذوب لينا السكر مع الحامض. واخا تكونوا كتقضيو شي حاجه ديروا هذا السكر وخليوه، حيت كل ما حركتوه كل ما لقيتو داك السكر باقي عاد ما دابش، يعني حتى يتخلط لينا مزيان. بعد ما داب لينا السكر في عصير الحامض غادي نزيدو داك 50 غرام ديال الحليب ونستمروا في التحريك. وغادي نزيدو داك القشور ديال الحامض ووريقات النعناع حركوا مزيان. غادي نزيدو داك يطرو ديال الماء، يكونوا فيه الطرف ديال الثلج. غادي نحركو وغادي نخليوه شويه، نديروه في الثلاجه ونخليوه، ومن بعد نعاود نصفيه ونرجع لكم. بعد ما ارتاح لينا العصير غادي ناخذ الصفاي بعد ما وجدت العصير غادي ناخذ واحد الطريف ديال الحامض وواحد شويه د النعناع، غير غنزوقو به.
وعريش ديال النعناع، وبصحه والراحه. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا. حاولوا تجربوه مع دابا الحراره، غادي يعجبكم لا في المذاق. وبصحتكم وراحتكم. وندوزو لواحد العصير اخر ان شاء الله حتى هو بالنعناع والليمون الحامض. غادي ندوزو للعصير الثاني بنفس المقادير. غادي نحيدو غير الزهر والفاني والحليب. غناخدو 4 ديال الحامضات مع الصريم. بالنسبه للحامض نتوما ديروه على حسب. انا غنجرب معكم غير 4 الحامضات. وريقه ديال النعناع. عندي انا كاس ديال سنيده. وبالنسبه للسكر دائما تيبقى على حسب الذوق، كل واحد وشنو كيبغي. كاين اللي كيبغي يزيد ممكن ديروا حتى الكاس ونص. انا ما كنبغيش الحلاوه بزاف، كندير شويه العصير يكون مسوس كيعجبني. عندنا حامضه خضراء غادي نحيدو لها القشره. وعندنا الماء غادي نديرو يطرو نص الماء. انا هذا يطرو تيكون فيه الثلج، يكون جامد. غادي نبداو. غادي ناخدو مولينكس وغادي نزيدو فيها العصير الحامض ديالنا. نزيدو عليه سكر سنيده. نزيدو عليه وريقه النعناع. نزيدو عليه قشور حامضه اللي حكينا. وغناخدو شويه ديال داك الماء، غنديرو غير واحد شويه هكا، وغنطحنو هاد المقادير هادو ونرجع لكم. بعد ما طحنا المقادير غادي نزيدو داك الماء. يطرو نص ديال الماء اللي غنزيدو. غادي نصفيو العصير ديالنا. العصير بعد ما قديته هكا كيجي الشكل ديالو. بالنسبه لهذا اللي طحنت فيه النعناع حاولوا تزيدوا السكر حيت هو راه كيجي مسوس. نتوما ديروا كاس ونص حتى ل2 كيسان اللي كيبغي الحلاوه. وبصحتكم وراحتكم. نتمنى يعجبكم.